في هذا الفيديو شيء ما قد شفته في حياتك، وأسعار البنزين بتكون غالية، والسيارة هذه بتكون مثيرة للشك. وهلا والله، وأهلا بكم بمجموعة المقاطعة اليومية. الشخص هذا حط محرك نفاث بسيارته الصغيرة ذي. المحرك الأصلي اللي على السيارة ينتج 35 حصان بس، بينما المحرك اللي ورا ينتج أضعاف المحرك الأساسي، وبالتحديد 74 مرة. عاد انتوا احسبوها. بس لا يغركم الشكل، تراها مرة بطيئة. إذا كنتوا تحسبوا إن أسعار البنزين عندنا مرتفعة مرة، فحاب أعرفكم على أسعار البنزين في أمريكا. عندنا اللتر تقريبا ب2.30 هللة، بس في بعض الولايات في أمريكا اللتر يمكن إنه يوصل 6 ريال. وعندكم مثال للرجال المسكين هذا عبى الدوج حقه كامل ب$140. برأيكم وش بيصير له صدمنا الامبوستر من لعبة أمونج أس؟ اكيد منكسر يعني، بالله وش متوقعين يصير له فوت كيك؟ في هذه الايام صرنا نشوف كثير يسوون انجن صوب لمحرك 2 جي زي عندكم ذا الشخص حط محرك 2 جي على سفينه. شركة بوزو حقت السماعات كان عندها اختراعات ثانية غير الصوتيات، والشركة وبشكل سري كانوا يشتغلون على نوع جديد من السسبنشنات اللي كان بيغير منظور السيارات، وبكل اختصار السيارة حرفيا تنقز. وكان هذا النظام ناعم في الطرق العادية وحتى في المطبات. في النهاية هذا المشروع نجح، لكن فشل بنفس الوقت، والشركات ما تبنوه لسياراتهم لأن السسبنشن ذا كان ثقيل وغالي بزيادة. The Bose system is different. It works actively. With each pothole, the electric motor presses the wheel downwards. When the car goes over a bump, it lifts the wheel upwards. هذه فقرة جديدة من خمن نوع السيارة من صوتها. ها قدرت تعرفها؟ إذا كان جوابك بلامبورجيني فحاب أقول لك إنك غلطان. هذه أودي اس 8 بمحرك ال 5.2 اف اس اي 10 سلندر، اللي برضو لامبورجيني استخدمته في سيارتهم اللامبورجيني جالاردو. الفيتك يسهل عليك أشياء كثيرة في الحياة، وهذا مثال. Gdzie jedziemy? Na Dynodej. A która jest godzina? 7:45. No to nie zdążymy, bo tam musimy być na 8. Zdążymy, bo mamy fitek. في مثل يقول أول شخص يموت جده هو دائما سبب المشاكل، وطبعا هذا المثل من الكيس. ما قد ابدا توقعت بحياتي انه سباق سيارات بريموت يكون حماسي للدرجه ذي. And here we go, amen, number 1. Ronald Volker, your top qualifier, bringing the field around down to pit straight here for lap number 1. Bruno Coelho in second, third spot is going to be Victor. Fabulous Freddie behind him, followed by Christopher Kropp. Then Alex. البونتياك جي تي اي موديل 1988 عندها واحدة من اجمل الطبلونات في عالم السيارات. تشغيلة الموستنج هذه جامدة بكل معنى الكلمة. تخيل بس تكون ماسك خطوة تلاقي هذا ماشي جنبك. برايكم من راح يفوز؟ لامبورجيني ميرسيلاغو اللي تنتج 670 حصان، ولا هذا الفيات 500 مع تعديلات مرة بسيطة؟ اختار تخمينك. في بعض الناس يتجهون لتهريب السيارات بشكل غير قانوني، وهذا يرجع لأسباب كثيرة، ومنها عشان يتفادى المهرب الضرائب العالية مرة، وبعضهم برضو يهربوا سيارات مسروقة، والفلبين واحدة من هذه الدول اللي تاخذ هذا الشيء على محمل الجد. زي مثلا عندكم هذه المكلارن اللي قيمتها $300,000، بوم والحين صارت تالف.
وبرضه الحكومة الفلبينية طلعت وجمعت كل السيارات اللي تم تهريبها بشكل غير قانوني في مكان واحد، وبدأوا يحطموها واحد ورا الثاني، وهذا لأن الحكومة تبي توري المهربين إنها تاخذ هذا الشيء على محمل الجد. كذا شكل سوبرا فيها 3000 حصان في حلبة البحرين. سيارات الكشف تطورت بشكل جذري مع مرور الوقت، لدرجة انها صارت تاخذ اجزاء من الثانية بس عشان تفتح. سخونة الكفرات مهمة مرة على حلبات السباق، وهذا مثال بسيط. هذه أول نيسان زد 2023 مع اكزوست افتر ماركت. قيموا لنا الصوت في الكومنتات. This is for all my Borla family. سفن الدراجستر ما نسمع عنها كثير، او بالاصح ما نسمع عنها مرة، لكن صراحة انفجعت لما قررت اقرا عنهم، واكتشفت ان بعضها يوصل ل 10,000 حصان، وترى لازم يبنون المحرك بعد كل رن. متخيلين انتم؟ في شركة اسمها اوربس وصنعت اختراع بيفيد سيارات السحب الامامي زي هذه الهوندا سيفيك تايب ار، وبكل اختصار هي مجموعة من الكفرات فيها محرك كهربائي ينتج 50 حصان للكفر الواحد، وهذا الشيء خلى تسارع السيارة والعزم اسرع واقوى بمقدار 40%. في نوع من السباقات وهو دائرة ترابية والناس تدور حوله، والصراحة شوية ممتع. هذا الشخص قدر يركن السيارة المناسبة في الموقف المناسب، حرفيا كأنهم كفر وجوال مع بعض. Nu moet ik deze deur open doen. Wil ik de deur van Notterkin daarin. Nu moet ik de auto. Nu moet ik achteruit rijden. Nu rijd ik achteruit en dan kan ik uitstappen. Hé meneer, zie. Ik leg de auto stil. Ik stap uit. En ik duw de auto vooruit. En dat staat binnen. Hé. Zie, nu duw ik de auto vooruit. Op zijn plaats. De auto staat op zijn plaats. Doe de deur toe van de auto. Ik doe deze deur toe. En ik zet de 2 zetels daarvoor. Voilà.